السلام عليكم. الفيديو اللي غادي نقدم اليوم غيتكلم على واحد لافيش تري امبورطونط في لا سيكوريتي. دونك هنا كما كتشوفوا سي اون فيش دو سيكوريتي qui joue un rôle très important. علاش؟ لأن فيها دي كونسين دو سيكوريتي كما كتشوفوا هنا، كاين بليزيور كونسين دو سيكوريتي. دونك هنا كنلقاو بليوز. دونك لا بليوز هي واحد لا ماشين اللي كتبليي مثلا لي زوبجي اللي هما دور بحال الفيرابيطون، بحال لي طول، بحال لي بياس ميتاليك اكسيتيرا. دونك كنسموها بليوز، هي اللي كدير البلياج ديال لي زوبجي. وكنلقاو هنا اوبيراتور. ان اوبيراتور هو واحد السيد اللي تيكون مقابل واحد لا ماشين اولا واحد الآلة كنسميوه اوبيراتور. دونك هاد لوبيراتور هو اللي كيدير لو فونكسيونمون ديال واحد لا ماشين داخل المعمل. aussi on trouve كما نشوفوا هنايا دي سامبول كوم سا. تريونغل فيه واحد اليدين هنا فيهم ليكرازمون، يعني تيبينوك ليكرازمون ديال لي ما. اوسي هنا تيبان لينا عاوتاني علامة المنع، كاين دو بيرسون. اوسي كاين هنا لوبليغاسيون، كاين لي غون دو سيكوريتي، لي شوسور اكسيتيرا. دونك نورمالمون هاد لي بوستور كما كتشوفوا هنايا، ou bien هاد لي بانو de signalisation ou bien هاد la fiche de sécurité etc. Normalement هادشي اللي فيها doit être respecté par les employés au sein de l'entreprise. Donc كما كنلقاو عاوتاني risque de coupure et de mutilation. risque de coupure et de mutilation يعني هو واحد الخطر ديال القطع والبتر. دونك ملي كنلقاو risque de coupure et de mutilation يعني خطر ديال القطع والبتر، يعني البتر تقدر واحد تقطع له صبعو مثلا ولا هادي. دونك هادشي علاش دايرين هنايا كما كنشوفوا البانو دو سينياليزاسيون فيه لي كرازمون. Donc maintenant, il faut respecter les consignes de sécurité. Pourquoi? Pour éviter les écrasements entre les machines. Donc, ملي كنشوفوا هنا risque de coupure et de mutilation, normalement les employés doivent faire attention لهاد الأمور هادي. كنلقاو en rouge aussi intervenez seul sur cette machine. Donc ملي كنشوفوا هاد البان دو سينياليزاسيون غالبا ما تيكون devant les machines، كنلقاو مثلا هنا intervenez seul sur cette machine، يعني خاصك دير لانترفونسيون، خاصك تخدم في هاد لا ماشين بوحدك، ما يخدموش فيها بزاف ديال الناس. بوكوا؟ بور ايفيتي لي زاكسيدون طرافي، هما اللي عارفين علاش داروا هاد يعني l'intervention seule de la personne sur cette machine. Aussi utiliser le protecteur. كنلقاو لا ماشين مثلا، كنلقاو شي مثلا الماشين ديال ليزيناج مثلا ولا التور ولا الفريزاج مثلا ولا هادي. دونك لو لقيت ملي كتكون هاد لوبيراسيون، دونك نورمالمون راه شنو كيوقع واحد لا بروجيكسيون ديال لي كوبو. دونك دوك لي كوبو راه بحال سو فورم ديال لي زيتانسيل. نورمالمون لو بروتيكتور خصو يدار، الا كان عندها بروتيكتور مثلا خصو ينزل، الا كان عنده مثلا بحال لامير الكتريك اللي كتقول لامير فيكس
عندها des protecteurs خصهم ينزلوا. pourquoi pour prévenir les problèmes en cas ديال الميلاج مثلا ولا هادي ولا يعني البونساج اكسيتيرا. دونك يبقى طيروا لي زيتانسيل خصنا نديرو لي بروتيكتور en même temps نديرو لي لونيت دو سيكوريتي او بيان فيزيير. دونك هادي بالنسبه لهاد الجمله كما كتشوفوا هنايا. دونك هنايا portez vos équipements aussi individuels يعني EPI. portez vos EPI individuels. EPI يعني équipement protection individuelle. دونك ملي كنكونوا مثلا قدام هاد لا ماشين اللي هي بليوز نورمالمون هاد لوبيراتور qu'est-ce qu'il doit porter? Il doit porter les équipements de protection individuelle ديالو اللي هما les EPI. aussi كنلقاو faites les bons gestes. les bons gestes كنلقاوهم بزاف ديال الامور. يعني كنلقاو مثلا واحد يلقى مثلا الويل سويه مثلا او سول او نيفو ديال لو سول نورمالمون خصو يدير نيطوي ديال لا زون ديالو. لي بون جاس كتدخل مثلا في يعني لقيت شي اوبستاكل مثلا قدام لا ماشين بليوز مثلا ديالي خصني نحيدو. لي بون جاست كاين فيهم بزاف ديال الامور. بوركو هاد لي بون جاست بور ايفيتي لي زاكسيدون لوحدين اخرين. واخيرا كنشوفو هنا اون كا داكسيدون بريفوني شي واحد مثلا اون كا داكسيدون يعني خصنا نعيطو مثلا لي زيرجونس او بيان لانفيرموري كما كتشوفو هنا او بيان لي ميدسان دو طرافاي او بيان لا سيكوريتي او بيان ليارشي ديالك اكسيتيرا. دونك هادشي كيتعلق بهاد لافيش اللي كتشوفو دو سيكوريتي اللي يعني اللي كتحط على لا ماشين بليوز كما كتشوفوا هنا بليوز. وكاين دي كونسين دو سيكوريتي بور لوبيراتور يعني السيد اللي كيخدم في هاد لا ماشين اللي هو اوبيراتور اللي هي البليوز نورمالمون دوا بورتي هاد لي زيكيبمون دو بروتيكسيون individuelle et doit suivre des consignes de sécurité. Pourquoi? Pour prévenir les problèmes ou bien pour prévenir les accidents de travail داخل المعمل. كنتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم وشكرا.